وفاق المدارس العربية. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى كل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. معالي الشيخ الدكتور محمد بن عبد الكريم العيسى حفظكم الله تعالى ورعاكم، وسعادة سفير المملكة العربية السعودية في باكستان السيد نواف المالكي حفظكم الله تعالى، ونشكركم على أنكم مثلتم المملكة العربية السعودية الحبيبة في باكستان وأهلها بفكركم العميق وبجهودكم الطيبة. بارك الله فيكم ونفعنا الله سبحانه وتعالى بوجودكم. أصحاب السعادة والفضيلة والسماحة، العلماء الأجلة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنه ليسعدني في هذه المساء أن أتشرف بزيارة هذه النخبة الكريمة من العلماء الأجلاء في باكستان بدعوة مباركة طيبة من سيدنا الأمين العام لرابطة العالم الإسلامي. سيد الكريم، إن رابطة العالم الإسلامي لعلها أقدم وأعرق منظمة قامت بإهداف الأخوة الإسلامية والوحدة الدينية، وقد أدت دورا عظيما في توحيد كلمة المسلمين وحل القضايا المهمة التي تواجهها الأمة في هذه العصور. وعلاقتنا بهذه الرابطة وعن طريقها بالمملكة العربية السعودية الشقيقة الحبيبة علاقة لا ترتبط بدولة ودولة، وإنما هي رابطة تتأسس على أساس العقيدة والإيمان وجمع كلمة الأمة. إنكم تفضلتم في كلمتكم بما تبذلونه من جهود عن طريق الرابطة في توحيد كلمة المسلمين ولم شتاتهم وجمع فرقتهم، فإننا نضم صوتنا إلى صوتكم في هذا المبدأ العظيم. وإني أذكركم بأن الله سبحانه وتعالى قد أكرم علماء هذه الديار وأنا خادمهم، أنهم بالرغم من بعض الخلافات المذهبية والفقهية إنهم لم يألوا جهدا في أن يكونوا صفا واحدا في القضايا التي تهم المسلمين بأجمعهم. فعند بناء باكستان
قام علماء هذه الديار بمختلف أفكارهم ومختلف مدارسهم، فإنهم هم الذين أسسوا المباني الأصيلة لدستور باكستان الإسلامي، وهم اجتمعوا في سنة 1551 بما بين الشيعة والسنة وبما بين أهل الحديث وأهل الفقه، يعني بجميع مكاتب الفكرية مدارس الفكرية، وأعطوا الحكومة 22 مبدأ أساسيا يؤسس عليه الدستور الإسلامي، وعلى ذلك الأساس بفضل الله تبارك وتعالى جاء دستور باكستان في 1571 باتفاق العلماء، وكان والد الشيخ فضل الرحمن حفظه الله الشيخ المفتي محمود والشيخ محمد يوسف البنوري رحمه الله كلهم في صف والشيخ الشيخ أحمد نوراني، كلهم اجتمعوا على دستور واحد على تلك المبادئ التي أسسها العلماء في 51. وكذلك حينما جاءت بلدة القاديانية، فإن علماء هذه الأمة على خلافاتهم الفقهية والمذهبية اجتمعوا وأفتوا بأن هذه الفرقة القاديانية لا تمت إلى الإسلام بجسدها. الحمد لله، هؤلاء العلماء وأنا خادمهم كلما تعرضوا لنا قضية مهمة تتعلق بالأمة الإسلامية جمعاء، فإنهم ينسون خلافاتهم الفقهية بفضل الله سبحانه وتعالى. ونحن معكم دائما في موضوع توحيد كلمة المسلمين وما تقوم وراء الرابطة من جهود قيمة لتوطيد هذه الأواصر. فنحن نشكركم فإنكم نورتم بلادنا بوجودكم، ويعني نحن نفتخر بأنكم قد بردتم إلى بلادنا مرة بعد أخرى، وشرفتمونا بزيارتكم واللقاء معكم والمحادثة إليكم. ونحن دائما نترقب الفرص لمثل هذه اللقاءات، ونرجو الله سبحانه وتعالى أن يديم بيننا، وخاصة بعدما صار هناك ميثاق بين جمهورية باكستان الإسلامية وبين المملكة العربية السعودية، فهذه زادتنا قوة، زادتنا محبة فيما بيننا، وإننا دائما معكم في المبادئ الأصيلة التي تتوجهون إليها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله. شكرا لفضيلة المفتي على كلمته المباركة، ونسأل الله أن ينفعنا بعلمه وأن يجزيه خير الجزاء. أذنتم التعليق على الكلمتين الضافيتين، وأيضا كلمة معالي الوزير، أن أشير إلى أننا في رابطة العالم الإسلامي نسعد ونشرف شرفا عظيما وسعادة كبيرة في باكستان، في علمائها وحكومتها. وأنا أقول من هذا المكان الطيب المبارك بأني ما سعدت بزيارة دولة البتة كما أسعد بزيارة جمهورية باكستان الإسلامية. الحمد لله. ولولا الحياء والإثقال عليكم لما كان بين الزيارة والزيارة إلا شهر واحد أو أقل، حبا جعله الله بالقلب لجمهورية باكستان الإسلامية. والسلام عليكم. نسأل الله سبحانه وتعالى
تتكرر هذه آمين الزيارات. اللهم آمين.